Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم في هذه الفيديو نشوفوا واحد السيستم لاسامبلاج ديال السيميلاسيون. السيستم كتكون مجموعه ديال لي بينيون اللي نقدروا نطلقوا عليه سيستم ابسيكويتال. دونك ندخلوا كونسيبسيون ميكانيك اسامبلي ديزاين، كليك على بروداكت ونجي ناخذ لي بياس ديالي. انا ناخذ بالبياس حيت ما كيبغيش يتحلوا ليا كاملين. دونك غادي نعاود نبدا ناخذ هذه، من بعد غادي ناخذ troisième بياس اي اون فا ناخذ لي دو بياس اللي بقاو، هذه هذه. كما كتلاحظوا تو سامبلومون دابا باش غادي نبدا غنمانيبيلي. ديما مانيبيلاسيون هي الاولى، نحاول هادو نفرقهم في اتجاه يكون مختلف باش الشكل يوضح. دابا شنو غادي ندير؟ ناخد ليزون فيكس ولا بيس فيكس اللي هي هادي تكون. غناخد كوانسيدونس، لاحظوا معايا دوبل كليك على كوانسيدونس هذا مع هذا، اي نقول ليه هاد السيرفاس بغيتي تكون ليا مع هاد السيرفاس هادي ويكونوا ايدونتيك. اوكي، لاحظوا معايا مزيان شنو غادي ندير. غناخد هاد لاكس مع هاد لاكس، اي هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. اوكي، لاحظوا معايا مزيان. دابا شنو غادي ندير؟ ميزاجور. غادي نجي شنو غادي ناخد هذا لاكس ديال هذا وناخد هذا. عندكم تقلبوا لي بينيون وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. اوكي، ميزاجور. غادي نجي غناخد هاد لاكس مع هاد لاكس سيت سيرفاس افيك هاد، اي فوالا. كما كتلاحظوا باقي خاصني باش ندير لي بينيون ساهله. غادي نجي هنا هذا غنجي ليه، ها هو غندير ليه. لاحظوا معايا نديرو ديما نحيدو هادي وناخدو نديرو كوبي. تو سامبلومون هنا ندير كولي 3 فوا، كولي اي نحيد هادشي. دابا عاوتاني نطلعو شويه الفوق وناخد مانيبيلي وغادي نجي ندي هذا هكا وندي هذا هكا، ندي هذا هكا، اي فوالا. بقى هذا ندي هكا. غادي ندير ميزاجور. لاحظوا فاش ندير ميزاجور هذا كيرجع لبلاصتو. حتى يعطيه كونترانت دي كونترانت اللي غيرجعو بلاصتو. دونك شنو دابا غادي ندير؟ دوبل كليك على كوانسيدونس هاد لاكس مع هاد لاكس اي سيت سيرفاس افيك هادي. اوكي، لاحظوا معايا مزيان هاد لاكس مع هاد لاكس وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. ماشي بالضبط نعطي هاد السيرفاس دابا، حيت السيرفاس راه نفس هاد السيرفاس هادي كاين في نفس البلون. داكشي علاش يمكن يعطي مع هادي ولا مع هادي، و ايدونتيك يكون هنا ايدونتيك. ردوا البال الا جا شي واحد مقلوب خاصو يدير ايدونتيك، عندكم دير اوبوزي. دونك هذا مع هذا وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. لاحظوا ديما ماكتيفي كوانسيدونس. السيستم كامل خدمتو غير بكوانسيدونس. شنو غادي نجي ندير دابا؟ كنلاحظ ان السنان داخليه في السنان ديالي. اوكي، حيد هادشي. شنو غادي نجي ندير؟ غندير ميزاجور مشى ليا هكا، ندير ايشاب و ناخد مانيبيل. لاحظوا معايا ناخد هذا اكس دو روتاسيون، نقول ليه بغيت يكون لي الاكس هنا. نكليكي غير على هذا اللي بحال داير بحال الاكس ها، ونجي غناخد هادي ونقول ليه قادها لي. علاش؟ باش نجيب السنان في بلايص. داكشي غنديرو فيزيالمون مكاينش وقت باش نحسب. وندير اوكي. غادي ناخد مانيبيلي عاوتاني، ناخد هاد الاكس اي فوالا. وغادي نجي غناخد هادي بحال هكا ونقول ليه قادها ليا، ونقول ليه بحال هكا. لاحظوا معايا غندير نشوف بلا مبقى عاوتاني نخرج كل مرة.
نجي غير بحال هكا، نجي كليكي مرة هنا باش ديزاكتيفي ليا لاكس اللي كنت واخد، وناخد هذا عاوتاني، ناخد هذا، لحظة معايا، وغادي نجي ناخد هادي بحالو ونقادو حتى هو فيزيالمون. كنقادو غير بالسوغي. دونك درت اوكي، دونك نعاود ناخدها ماشي مشكل، وغادي نجي ناخد هاد الاكس هذا، ديما كناخد هادي هاد الاكس، ونجي نقاد لي زاكس بالربعة مع لي بينيون ديالو. دونك نجي ناخد هذا بحال هاك. اوكي، شنو دابا باقي ليا؟ باقي ليا هذا اللي كيدواصل تو سامبلومون. غنجي ناخد مانيبيلي، مثلا نجي ناخد هذا عاوتاني هذا، ونجي ناخد هاد الاكس، لاحظوا معايا، وغادي ناخد في بحال هكا. علاش كناخد هاد الفي؟ باش يبان لي داكشي واضح ونشوف مزيان. غنقاد داكشي دابا فيزيالمون، دير مانيا حتى حاجة تكون داخلة في حاجة. دونك كما كتلاحظوا معايا، هذا هو البينيون ديالي. غادي نجي ندير اوكي. دابا شنو غادي نجي ندير؟ غنمشي هنايا ندي ام اكليماتيك، وغادي نجي ندير هاد لي كونطران ندير ليهم كاشي باش مبقاوش مبسطيني. غادي نجي ناخد بيس فيكس، نوفو ميكانيزم، اوكي، وناخد هادي تو سامبلومون. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نجي اول حاجه غناخد ليزون بيفو بين هذا وشنو وهذا، وغناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس افيك ديستونس، وغنقول ليه كوموندي اون اونغل. علاش كوموندي اون اونغل؟ حيت هذا غادي يدور، غيكون اونكاستري مع هاد البينيون الخضر اللي غادي يدور. هاد البينيون غادي يدور لينا هاد 4 بينيون، وهاد 4 بينيون دورهم غادي يدوروا لينا هاد الكورون. دونك شنو غادي ندير دابا؟ تو سامبلومون غادي نجي نخدم غير بليزون اونكوناج، دوبل كليك عليها. لحظه معايا كيفاش غادي ندير. غادي ندير هادي كاشي باش نخدم على قدري، وغادي نبدا غندير كريي هاد الاكس، ندير هذا كاشي، نجي لاحظوا معايا ما بقاش كل مره ندير كاشي، نخليه كاشي، وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس، ندير ديستونس اوك. هاد لاكس هذا ندير ليه كاشي، ما عنديش فائده باش نخدم به. وغادي نجي وغادي ناخد ندير كريي، غادي ناخد هاد الاكس مع هذا اللي هنا، وناخد هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس ديستونس اوك. نفس الطريقه بالنسبه لهذا، وندير اوبوزي. تلاحظوا معايا هنا اوبوزي، وغادي ندير اوكي. ديجا كنت واخدو كليكيت عليه جوج مرات، يعني غادي يبقى يتعاود نفس الحاجه. ندير كريي هاد الاكس مع هذا، هاد السيرفاس مع هادي ديستونس، وندير اوكي. غنجي كريي واحد اخر اللي هو هذا مع هذا، وهذا مع هذا. تو سامبلومون ليزون اونغوناج كتبغي ليا دو بيفو باش هذا يدور و اون ميم طون بينيون الاخر يدور. غندير عاوتاني اوبوزي اوكي. شنو غادي نجي ندير؟ نجي لهذا ندير كريي، ناخد الاكس مع هذا و سيت سيرفاس افيك هادي، ديما ديستونس باش ميطرا حتى شي مشكل. اوكي، نجي نكريي الاخرى اللي هي هادي، هذا مع هذا لي ميم، وهذا مع هذا ديستونس اوكي، ديما اوبوزي اوكي. شنو غادي نجي ندير؟ غناخد ندير كريي، ناخد هاد الاكس
عاوتاني مع الأكس وهاد السيرفاس مع هاد السيرفاس ديستونس. أوكي، شنو غادي نجي ندير؟ كريي ليزون بيفو الثانية اللي هي هادي مع هادي وهادي مع هادي ديستونس. أوكي، أوبوزي. بالنسبة لي مشات لي ليزون أونغوناج ساهلة، يجي لهنايا ويعاود يكليكي عليها تو سامبلومون. دابا درت ليزون أونغوناج بين هادو كاملين، دونك غادي نجي وغادي نرجعهم. بيناش باقي ليا دابا خاصو هاد ليزون أونغوناج بين، ناخد ليزون بيفو الأولى اللي نكريي غتكون عندي بين هذا، لاحظوا معايا مزيان، و هذا وهاد السيرفاس افيك سيت سيرفاس. ندير ديستونس ديالي وندير اوكي. لاحظوا معايا مزيان، غادي ناخد كريي عاوتاني وغادي ندير شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هذا، ناخد هاد لاكس مع هاد لاكس وهاد السيرفاس ندير لها افيشي افيك سيت سيرفاس. غندير ديستونس وغندير اوكي وندير هنا ماشي اوبوزي. علاش ماشي اوبوزي؟ حيت هذا ملي كيدور كيجر لينا مع هذا كيدور معاه في نفس لو سونس، دونك غنخليه ايدونتيك. اوكي، غندير دابا انيلي، درت كلشي مي باقي الميكانيزم مبغاش يتسيمالي ليا، باقي لي ان دوكري دو ليبرتي ديال اش تو سامبلومون هاد لاكس عطيتو ليزون بيفو ولكن باقي ما عندوش غولاسيون مع هاد البيفو. غادي نجي غندير اونكاستاي ليه لهذا مع هاد الاكس هذا وغندير اوكي. لو ميكانيزم بو اتر سيميلي. غادي نجي ناخد ليكسبيريونس ديالي اللي انا فيكم دابا الديفو اللي غادي يخرج ليا. غادي نحرك، لاحظوا معايا هادشي كيتحرك عوج. علاش؟ حيت ما خديناش رابور دو ريديكسيون. عفوا تقطع لي لونجيسترمون دونك غنكمل ملي وصلت. بالنسبه قلت لكم خاصنا واحد الرابور دو ريديكسيون تحسبوه هو اللي خلق لنا المشكل. دونك تو سامبلومون غادي ندخل لونغروناج الاول بين هذا وهذا. كيفاش رابور دو ريديكسيون؟ هو هذا اللي فيه هنا واحد، كنشدو هاد السنان اللي كاين هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 وكنحسبو حتى هذا فيه 10 وهذا فيه 8. دونك نشدو هاد الويت نديفيزيوها باغ 2 باغ 10 اللي هي هادي. عفوا ناخد ويت ديفيزي باغ 10. اوكي، خاصنا نساخو فيه الويت. غادي نجي هنا ونكتب 0.8. هاد القيمة نخليها بحال هكا، موان ضروري تبقى وندير اوكي. نجي لونغروناج الثاني ندير ليه تا هو نفس القيمة وندير اوكي. لونغروناج الثالث نفس القيمة وندير اوكي. لونغروناج الرابع نفس القيمة وندير اوكي. نوصل لونغروناج خامس، لا لونغروناج خامس بين هذا وهذا تو سامبلومون تا هو خاصني ندير واحد لوبيراسيون. نشد نحسب شحال من ضون كاينة هنا، كاينة 26 ونديفيزيها على 8. علاش 8؟ حيت هنا كاين 8 3 4 5 6 7 8. دونك نجي إلا شدينا ديفيزينا 26 سي 8 غتعطينا هي 3.25. وكما قلت لكم هذه ايدونتيك، الكورون مع البينيون ايدونتيك. علاش؟ حيت كدور معاه في نفس لو سونس. اوكي، شوفوا دابا قبل من هادشي غادي ندير لهادو كاشي. حاولوا ديما هادو نديرو لهم كاشي. نمشيو ناخد ميكانيزم ديالي. لاحظوا معايا تو سامبلومون كيضغط ليا وما كيدخلش بعضياته. بالنسبه لكم قضيه اخرى، الا ما عطاكمش وبقى كيدخل في بعضياته شدوا ديروا العكس. نعاود تقسموا 8 على 10 ديروا 10 على 8 والعكس بالنسبه للاخرى. نعاود تقسموا
26 سيغ 8 قسموا 8 سيغ 26. هاد المشاكل راه كيطراو في قاتيو سي نورمال. دونك ندير انسيغي هكا، نازل هكا، و لو ميكانيزم كما كتلاحظوا سيميلي و عطيني الفونكسيون اللي بغيت. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان. لي بياس يكونوا في الديسكريبسيون. et bon courage pour